السلام عليكم ورحمة الله. إذا نشوفوا الجزء الثاني ديال الدالة. دونك الورقة اللي عندي هنا فيها ليكن اف الدالة هذا ديال المعرفة على ار بما يلي. دونك دي اف تساوي ار، الدالة اف دو اكس تساوي جوج ناقص اكس عامل اكسبونسيال اكس، وهادشي كله نقص منه ناقص اكس. إذا السيد المنحنى ممثل للدالة اف في معلم متعامل هو منظم او اي جي، والوحدة هي السنتيمتر. ديك الوحدة راه مهمة، من نرسم رسم ان شاء الله نحسبوا المساحة نشوفوا علاش. المساحه تنظن ما كايناش هاد العماده الاطار المرجعي، ولكن نحسبوها ماشي مشكل نعرفوها. السؤال الاول بين ان ليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس تساوي ناقص ما لا نهايه. دونك انا شنو لاحظوا هنا كتبتها عاديه ليميت ديال اف دو اكس كون اكس طون فيغ لا بلس لانفيني. الى هنا علاش كتبتها بهاد الطريقه هادي؟ باش ما نجيش انا نبدا نحسب، ما كتبتش ديك الطريقه كما قلت لكم من قبل. انا نعرف نبدا نكتب ناقص ما لا نهايه في زائد ما لا نهايه، هذه كلها غلطه. هادي هضرنا مابقاش نعاودها مره اخرى، كاين اللي غادي ما يحسبهاش لكم. نكتب هنا اون ا دونك ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال اكسبونسيال اكس هي بلس لانفيني، ليميت ديال اكس طون فيغ كون اكس طون فيغ بلس لانفيني دو 2 موان اكس سي موان لانفيني. دونك هاد جوج هادو غيعطيوني ليميت ديال اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال جوج ناقص اكس اكسبونسيال اكس. إذا زائد ما لا نهايه في ناقص ما لا نهايه هي ناقص ما لا نهايه، وعندي الليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ديال ناقص اكس هي ناقص ما لا نهايه. دونك هنا هادشي كامل شنو غادي يعطيني كنتيجه؟ ان النهايه ديال الداله اف دو اكس في زائد ما لا نهايه هي ناقص ما لا نهايه. بهاد الطريقه هكذا نكون كتبتها بشكل صحيح. السؤال باء، دونك بين ان ليميت ديال اف دو اكس على اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني هي موال لانفيني. إذا هنايا بوتي بي اون ا دونك ليميت ديال اكس طون فيغ كون اكس طون فيغ بلس لانفيني دو اف دو اكس. نكتب هنا ليميت مزيان. إذا هي ليميت باردون هنا ديال اف دو اكس على اكس تساوي ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. إذا ديال جوج ناقص اكس على اكس اكسبونسيال اكس ناقص اكس بحال هكدا. واضح؟ دونك تساوي ليميت اكس طون فيغ بلس لانفيني. إذا غادي غنبسطها غتولي هي جوج على اكس. إذا هنا جوج على اكس عندي المقام واحد هو اكس، إذا جوج على اكس نفرقها ناقص اكس على اكس هي واحد. واضح؟ دونك هنا دابا هنا ممكن ندير هاد ليميت ديال هادي هي صفر ياك. دونك هذا كامل ناقص واحد اكسبونسيال اكس بلس لانفيني هي بلس لانفيني مع ناقص واحد هي موان لانفيني، هادي كلها موان لانفيني. دونك هنايا ناقص هادي كلها إذا ناقص اكس شفناها بلس لانفيني هي موان لانفيني. دونك هنايا تتساوي موان لانفيني. غير لاحظوا ما كتبتش ديك ناقص ما لا نهايه، درت هنا غير اسهم، اللهم الاسهم، وهذيك الطريقه اللي غلطه. دونك هنا شنو الاستنتاج ديالنا؟ إذا هنا لقيت ليميت بلس لانفيني هي موان لانفيني، و اف دي اكس على اكس ف بلس لانفيني لقيتها هي موان لانفيني. دونك هنا شنو الاستنتاج ديالنا؟ وأنا عندي فرع شال جميع اتجاه محور الاراتيف وفوزيناج دو زيرو. داكوغ دونك عنده فرع شال جميع جوا زائد ما لا نهايه محور اتجاه محور اراتيف. دونك نكتب هنايا دابخي هي petit a et petit p, donc C de F admet une branche parabolique. إذا الفرع شال جميع donc au voisinage دونك هنا نقرا السؤال مزيان. دونك au voisinage دونك voisinage هنا عندي موان لانفيني
نقرا الورقه مزيان. voisinage A plus l'infini, donc direction, axe d'ordonnée. D'accord, donc هذا هو الاتجاه ديالنا. دونك فرش جميل جوار دائما نهايه، دونك اتجاه محور راتب. دونك بالنسبه للسؤال الموالي ثانيا بين أن limite de moins quand x tend vers moins l'infini de f de x égale plus l'infini. دونك عطاني واحد المساعدة limite ديال moins l'infini x exponentielle x هو الصفر. دونك نكتب هنايا limite quand x tend vers moins l'infini de f de x هي limite quand x tend vers moins l'infini ديال هنا جوج ناقص إكس إكسبونسيال إكس هنا ناقص إكس. دونك هنا إلا جيت غنحسبها نيشان، إذا ديك جوج ناقص إكس هنا غتولي هي بليس لانفيني، و إكسبونسيال إكس موان لانفيني هي صفر. غادي يعطيني لي هنا شكل غير محدد. إذا شنو غادي ندير؟ غنشر ليك العملية. غتولي ليميت كون إكس طون فيغ موان لانفيني ديال جوج اكسبونسيال اكس ناقص اكس اكسبونسيال اكس ناقص اكس. اذا هكذا غتولي احسن. اذا حنا هادي حنا هنايا قلنا ليكسبونسيال ديال اكس موان لانفيني هو الصفر، و اكس اكسبونسيال اكس النهايه ديالها في موان لانفيني هي الصفر. اذا وهاد ناقص اكس النهايه ديالها في ناقص ما لا نهايه هي زائد ما لا نهايه. اذا هادشي كله غيولي زائد ما لا نهاية. إذا السؤال الآخر ثم أحسب الليميت كون إكس طون فيغ موان لانفيني ديال إف دو إكس زائد إكس. هنا بين أونتر كروشي بين معقوفتين، دونك هي الليميت. إذا أنا غنستغل هاد الكتابة هادي، دونك هي الليميت إكس طون فيغ موان لانفيني. دونك هنا ديال جوج فوا اكسبونسيال دو اكس ناقص اكس اكسبونسيال دو اكس ناقص اكس زائد اكس. غتمشي هادي مع هادي. شفنا هنا بان هادي هي الصفر وهادي هي صفر، شفنا قبيله، وهادي هي صفر، غتبقى هنا هي الصفر. واضح؟ السؤال اللي موراه هو عباره فقط عن استنتاج. دونك بين ان مستقيم دي الذي معادلته y تساوي ناقص اكس مقارب مائل للمنحنى. دونك انا الاستنتاج ديالي هنا فاش نبغي يكون واحد المقارب تنحسب الليميت ديال اف. نكتب هنا الليميت ديال واحد الداله ناقص إيكغيك، وخصها تعطيني صفر. إلا عطاتني صفر يعني هذا راه مقارب مائل ديال الداله هذه. إذا حنا هنا شنو عندنا؟ نعاود نكتبو هذه بصيغه اخرى. نكتب هنا اون ا دونك ليميت كون إكس طون فيغ موان لانفيني، دونك نكتب هنا اف دو إكس ونبدا نرجع على القاعده ناقص إكس. إذا شحال تساوي هذه؟ إذا ناقص نعطيني هي الزائد، هنا تتساوي هذه صفر. إذا شنو تعني هادشي هذا؟ تعني بأن تعني بأن هذا المستقيم المعادلة ديالو هو ناقص إكس، إيكغيك تساوي ناقص إكس، هو المقارب المائل ديال هاد الدالة. إذا ما تنساوش دائما تندير قلنا تحسبوا الليميت ديال اف دو إكس ناقص إيكغيك، وهاد إيكغيك هادي عوضت انا هنا بناقص إكس. داكشي جاتني هنا هاد الزائد هادي، ناقص مع ناقص، ناقص في ناقص هي الزائد، ماشي ناقص مع ماشي ناقص مع ناقص، ناقص في ناقص. دونك هنا دو dans C de f admet une asymptote. Donc asymptote asymptote هو المقارب صافي. هذا هو المقارب ديالها.
au voisinage de moins l'infini. لأن هنا خدام في moins l'infini au voisinage de moins l'infini. مقاربة إن اتجاه معادلته دو ليكواسيون. زيد هنا دو ليكواسيون أنا نكتب ديكواسيون إذا ديكواسيون y تساوي موان إكس. هما سماوه نشوف سماوه في الورقة سماوه دا عندي سماوه دي. إذا هاد المستقيم غيجي هكذا كون كان y تساوي x هكذا ولكن غيجي هكذا au voisinage de moins l'infini. إذا انتهى من السؤال. دابا نمشيو ثالثا بين أن f بريم دو x تساوي جو دو x. إذا كما قلنا سابقا غادي نستغل جو دو x غنستعملها هنايا. إذا اللي ما خرجش السؤال الأول يمكن على الأقل لابارتي أ اللي ما خرجتش يستعمل غير النتائج ديالها. دابا غادي تتسمى الغش بطريقة قانونية، أنك ما جاوبتيش على لابارتي أ مثلا نختي في الامتحان ما جاوبتيش عليها، ولكن أنك غتستغلها باش تجاوب على السؤال لابارتي دو تجاوب عليها. دونك كنعرف بأن اف بريم غتكون فونكسيون ديريفابل يعني قابلة للاشتقاق، حيت هي باسكو سي لا سوم دو دو فونكسيون كي سون ديريفابل، يعني هاد الدالة جوج ناقص اكس في اكسبونسيال دو اكس عامل اكسبونسيال دو اكس قابلة للاشتقاق، الدالة اكس هي قابلة للاشتقاق في هذا المجال اف. إذا راه الدالة اف إذا نكتب هنا أون اف بريم ولا اف est une fonction dérivable يعني قابلة للاشتقاق sur R. donc f prime de x. إذا أنا خصني فقط نتابع غير الحساب، إذا أنا غادي نخدم بشوية عليه مغاديش نسربي دائما. إذا ندير راسي بحال نشتقها هادي بوحدة وعاد ناقص المشتقة ديال هادي. إذا أنا غندير جوج ناقص إكس بريم إكسبونسيال دو إكس زائد إكسبونسيال دو إكس بريم نضربها في جوج ناقص إكس ناقص إكس بريم. أنا واخا عارف بأن إكس بريم راه هي واحد، تنكتب هكذا غير بشوية باش تفادي الأخطاء فقط. دونك إف بريم دو إكس إذا جوج ناقص إكس والكل بريم غتبقى لي هنا هذا هو واحد مع الناقص هو ناقص واحد غتبقى ناقص واحد إكسبونسيال إكس هي ناقص إكسبونسيال إكس زائد إكسبونسيال إكس المشتقة ديالو هي إكسبونسيال إكس هو نفسها جوج ناقص إكس وهنا ناقص واحد. هذا تقريبا بدات تتبان راه ساهلة ناقص إكسبونسيال إكس زائد هنا إكسبونسيال إكس في جوج هي جوج إكسبونسيال إكس ناقص إكس إكسبونسيال إكس ناقص واحد. دونك نشوف واش كاين شي تجمع. إذا جوج إكسبونسيال إكس نقص من إكسبونسيال إكس غيبقى لي فقط إكسبونسيال إكس. إذا إكسبونسيال إكس ناقص إكس إكسبونسيال إكس ناقص واحد. إذا غنعمل ديال التعميل إذا عملت مباشرة إكسبونسيال إكس غتبقى لي هنا بلاص إكسبونسيال إكس واحد وهنا ناقص إكس. إذا واحد ناقص إكس عامل إكسبونسيال إكس ناقص واحد وهذه هي جي دو إكس دونك لكل إكس أبارتيان أ إر. دونك فوالا دونك دابا صوبت المشتقة. إذا عطاوني أول نتيجة إف بريم دو إكس تساوي صفر. إذا عقلوا هادي إذا عطاك تحسب الصورة ديال واحد المشتقة ماشي صورة المشتقة هذاك المشتقة تحسب الصورة ديال واحد العدد في هذيك المشتقة. إذا هنا قاعدة تقول بأن هذا المنحنى يقبل مماس. إذا هنا في هذه الحالة يكون مماس أفقي إذا موازي لمحور الأفاصيل au voisinage des points ولا du point والنقطة الفوازيناج ديالو بقرب واحد النقطة الصورة ديالها الصورة ديال النقطة في الصفر. ملي غيكون في الصفر غنشوف الصورة ديال الصفر. إذا غنشوف بان هادشي غيبان في الرسم. إذا هنا غنكتب أون السؤال باء هذا باء
بارتي بي اون ا دونك اف بريم ديال صفر. اذا بلا ما نحسب انا هنايا اف بريم ديال صفر هي جي ديال صفر، و جي ديال صفر حسبناها هي الصفر. الا رجعتو للسؤال السابق راه جي بريم دونك اف بريم هي جي اف بريم هي جي دو اكس. الا درت اف بريم ديال صفر راه هي جي ديال صفر، داك جي ديال صفر راه حسبناها قبيله لقيناها هي الصفر. اذا النتيجه شنو يعني؟ هذا قلنا بان سي دو اف يقبل مماس افقي موازي محور الافاصيل بجوار النقطه ذات الافصول زيرو. نكتب هنا دو سي دو اف admet une tangente هي مماس. إلا قلنا مماس غادي يكون أفقي أوريزونتال، إذا مماس أفقي دونك موازي محور الأفاصيل. نكتب هنا باراليل à l'axe d'abscisse، الأبسيس هو الأفصول، هذا بين قوسين أوريزونتال يعني أوريزونتال هكذا موازي محور الأفاصيل. دونك au voisinage donc au voisinage إلى هنايا نلقاو راه يكون au voisinage جوار النقطة. إذا au voisinage du point واحد النقطة اللي الأفصول ديالها هو الصفر، هو الصفر هذا تابسيس زيرو. دونك هذا هو المعنى الهندسي ديال انك حسبتي الصوره ديال واحد العدد في واحد المشقه. داكوغ دونك ادمي يعني هذا المنحنى لن يقبل مماس افقي يعني موازي محور الافاصيل. داكوغ دونك جوار بواحد النقطه بجوار نقطه افصولها هو الصفر. هذه يعقلوا عليها راه كاينه عندكم في الملخص ديال الدرس. اذا نشوفوا لا بارتي 3 اولا ثالثا هذه باء. نشوفوا دابا ج بين ان الداله اف تناقصيه قطعا على ار ثم ضع جدول التغيرات. دونك هذا السؤال هذا هو عباره فقط عن استنتاج. نشوفوا ثالثا هذا ثالثا درنا هنا ثالثا نبيو هنا سي. دونك هنا شنو عندنا هنايا؟ دونك هنا اف بريم دو اكس هي جي دو اكس. اذا هذه يلاه شفناها دابا. دونك الاشاره ديال اف بريم هي الاشاره ديال جي، الاشاره ديال اف بريم هي الاشاره ديال جي بما انها تساويها. داكوغ دونك حنا غنكتبو سولون لا كيسيون. اذا بقيت عاقل السؤال شحال؟ اذا نشوف السؤال. السؤال اذا ثانيا اذا لا بارتي 1 ثانيا على ما اعتقد ثانيا اون دونك عندي جي دو اكس. شنو لقيناها حنايا؟ لقيناها اصغر من الصفر. هنا مهما يكون اكس ينتمي الى ار. دونك هنا دو دونك الا كانت اصغر من الصفر راه حتى اف بريم دو اكس غتكون حتى هي اصغر من الصفر. يعني شنو تعني هادشي؟ تعني بان اف داله تناقصيه. دو اف est une fonction donc décroissante. Donc décroissante sur R. يعني f prime f غادي تكون دالة تناقصية. بالنسبة لجدول التغيرات نظن راه ولا واضح. هنا عندي x، هنا عندي f prime دو x، هنا عندي f دو x ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. هنا كنا شفنا بأن الدالة جي تتنادم بالصفر. إذا عندنا هنا صفر. داكوغ إذا لقيناها تناقصية. إذا الصورة في ناقص ما لا نهاية لقيناها هي زائد ما لا نهاية. واضح؟ دونك هنا
غتكون تناقصية. إذا هنايا الصورة ديال زائد من النهاية لقيناها ناقص من النهاية، وإلا حسبتو الصورة ديال الصفر غتلقاوها هي جوج. واضح؟ إذا الصورة ديال صفر هي جوج. إذا هنايا نكملو إن شاء الله باقي الأسئلة إذا في الفيديو الموالي إن شاء الله.